السلام عليكم. كثير من النساء يعانين من وجود فجوة كبيرة بين واجباتهم اليومية وطموحاتهم الاستراتيجية، فالواجبات الملقاة على عاتقي كفتاة أو امرأة مسلمة قد يعيقني في تحقيق طموحاتي الشخصية، فكيف يمكنني أن أوفق حينها بين أهدافي وحقيقة واقعي وأشعر كذلك بأمان نفسي وبالرضا بعد ذلك؟ سألتني عدة صديقات عن رأيي بهذا الموضوع، وأنا أعلم أنهن ذوات تخصصات أكاديمية متعددة، فمنهن الطبيبة، المهندسة والمترجمة وغير ذلك، وأغلبهم اليوم تركن أعمالهن وتفرغن لأولادهن وأزواجهن. يسألنني بالقول: كيف أعيش بلا طموح وبلا هدف؟ أشعر أني أصبحت كالكرسي في البيت، أجلس طيلة اليوم بلا فائدة تذكر سوى ما أقوم به من تنظيف البيت والعناية بالأولاد وانتظار زوجي المشغول. فهل هذه حياة؟ الجواب يبدأ من رؤيتنا لمفهوم الطموح ومعناه. فإن اصطلحنا على أن الطموح هو الأهداف التي تتحقق من غاية سعينا، فغاية المسلم هي الدار الآخرة حسب الأمر الإلهي. فقد قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. وأما ابتغاء الدار الآخرة فيكون بالقيام بالواجبات على أكمل وجه بإخلاص لله تعالى، ولو تعارض ذلك مع طموحاتي وأهوائي في إثبات نفسي في مجالات الحياة، فتقصير في مهمة أساسية تخص المنزل لن يغني عنها إنجازي لمئات المهام الفرعية خارجه. لنكن واضحين للغاية، فأي رجل أو امرأة في البشرية قد يفضلون اتباع أهوائهم واتخاذ طريق بعيد عن مسؤوليات الزواج وأعبائه، وربما الاستغناء عن مؤسسة الزواج كاملة، أيضا هربا من المسؤوليات والتبعيات المترتبة عن ذلك. ولكن لأن فطرة الإنسان هي رغبته في تكوين عائلة وحاجته لشريك من الجنس الآخر وأطفال يملؤون البيت فرحا وسعادة، فالطرفان يقرران الارتباط، وعند هذا القرار يبدأ الإنسان بدفع ضريبة ذلك في الدنيا الناقصة التي هي في الحقيقة دار الابتلاء. وهنا تطرأ التغيرات وتتغير الخطط، فلم يعد الرجل قادرا على استكمال الكثير من أنشطته الشخصية، وقد يغير في ترتيب أولوياته إن أراد أن يعيش حياة سعيدة ينعم فيها بالاستقرار مع زوجته وأبنائه، وبالتالي فقد اختار بإرادته الحرة أن يتزوج. فليس منطقيا أن يعيش حزينا على فراق أصدقائه أو أن تملأ حياته الكآبة لقلة اجتماعه بهم، ولأن الوقت لم يعد يسعفه بالسهر معهم كل يوم، وأن عليه التخلي عن الكثير من الأنشطة كالرحلات والتخييم وارتياد المقاهي، فقد يضطر الرجل لتغيير مكان عمله ليكون قريبا من المنزل، أو يعمل أعمالا إضافية ليحسن دخله، أو ليغطي مصاريف الأسرة المتزايدة بشكل أكبر. وكذلك فإنه بعد سنوات أو ربما شهور قليلة ستبدأ طموحاته أو أهدافه أو سميها ما شئت بالتغير لتصبح أهدافا أكثر واقعية وأهمية، فقد ينفق كل ما يملك على علاج ما لأفراد أسرته الجديدة، في حين أنه ربما قبل الزواج قد ينفق نفس المال لشراء سيارة فارهة يحلم بها منذ الصغر، وقد ينفق أيضا مبالغ ضخمة لمدرسة ابنه التي صار استثماره الأمثل، وقد وهذا كله فرضه واقع الحياة الجديدة. أما المرأة، وهنا مربط الفرس من حديثي اليوم، فقد درست وتعلمت وحصلت على وظيفة ربما، ثم قررت الزواج، وفي لحظة دخول العش الزوجي بدأ كل شيء يتغير تباعا. وأنا امرأة خريجة ومتزوجة ولدي أطفال وعلى دراية وتجربة بما أقول. قد تتمكن المرأة من العمل بوقت شبه كامل في أول الزواج، لكن مع الحمل ثم وجود الأطفال فإنها لن تعمل بصراحة إلا في حال الاضطرار لذلك بحسب الظروف التي تفرضها أعباء الحياة، حيث ستبدأ التفرغ لأبنائها، وهنا ستلاحقها ذكرياتها عندما كانت عزباء، ومرحلة ما قبل الزواج أو مرحلة ما قبل الأطفال، ثم ستحاول تغيير الواقع وستصطدم به. فأين ستترك أولادها إن هي ذهبت للعمل؟ من سيعد الطعام للأسرة؟ من سيعتني بالمنزل إن هي غادرت؟ من سيلاحق وظائف الأولاد وتعليمهم؟ من سيخيط الثوب؟ ومن سيتسوق الملابس؟ ومن. والإجابة بالتأكيد هو شخص متفرغ وحنون يمتلك العاطفة والقدرة على فعل ذلك.
وهو أنت. أنا التي تعلمت ودرست لأكون كذا وكذا وأحقق كذا. نعم، أنت التي قررت الزواج بأعبائه ومسؤولياته ولتمارسي أعظم دور، وهو بناء أسرة كاملة والعناية بهم، وفوقه إن استطعت متابعة ما بدأته من عمل بمعاييره الشرعية لا تخالف أوامر الله تعالى ويليق بأنوثتك ويرضى به زوجك، ودوام يناسب ويراعي التزاماتك من حيث وقتك وقوتك المحدودين، فلست سوبر وومن. ولكن لأن تحصيل عمل بهذه الشروط هو أمر صعب في زماننا هذا، قد تبدأ المرأة في اختيار شيء على حساب شيء آخر تريده، وهذا أيضا لا يستوي مع الحياة السعيدة. فما الحل؟ حقيقة قد تبتلى المرأة كما الرجل بتغيير مسار الطموحات والأهداف والأولويات عند الزواج، وكما يقال فإن الذكاء هو القدرة على التأقلم مع التغيير. هنا لا يكون من الحكمة عندما تتخذين طريق الزواج والأمومة النظر إلى ما ليس متاحا لك، ولذلك النصيحة أن تتأقلمي على ما أنت عليه وأنت فيه، وكوني سعيدة واصبري في أداء واجباتك وحيث أقامك الله تعالى. وإن استطعتي التنفيس عن نفسك ببعض الإنجازات خارج البيت فبها ونعمت، ما لم تتعارض فيما أنت فيه. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله عز وجل إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. حين يكون الرضا عامرا في القلب فستبدأين بالشعور بالسعادة الحقيقية فيما تقومين به، خاصة أنك تبذلينه لوجه الله تعالى في خدمة زوجك وأبنائك الذين الآن هم أسرتك وداخل حماك، وحاشا لله إلا أن تجدي ثمرة لذلك الصبر والتفاني والإخلاص في الدنيا والآخرة. كل ما سبق متعلق بالمرأة التي تود العمل وإثبات ذاتها، أو لتتحاشى الكسل والخمول وقلة الفاعلية بين مجتمعها المحيط. أما التي تود أن تكون في دائرة التأثير فإني أقول لنفسي ولها ولكل فتاة مثلها: اصبرنا مقابل العناية بالأسرة، فما كل ما يتمناه المرء يدركه، وحاولي بالتأكيد إدراك ما استطعتي من تقديم المفيد والنافع من الأعمال والأفكار، فالله لن يضيعها. من ناحية أخرى تأتي على الفتاة الدارسة وذات الخبرة العملية فترات كثيرة تستفيد منها في دراستها وعلمها وخبراتها في العمل، وذلك في جوانب كثيرة وربما لا تحصى في تفاصيل الحياة داخل المنزل وخارجه، وهذا أمر مطلوب في ديننا. فالمؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير، كما في الأثر النبوي الشريف. وهنا لا ينبغي أن تتوقف الفتاة عن التحصيل والدراسة أو التعلم ما يفيدها من العلم أو العمل بحجة أنها ستتفرغ لاحقا للأبناء والأسرة، بل إن هذه الخبرات ستكون أنفع لنفسها وأسرتها وأولادها. كما أن واحدة من سيدات البيوت قد تجد نفسها بلحظة ما وربما مفاجئة بحاجة للعمل لمئات الأسباب التي ممكن حصولها في أي وقت، وما أكثر من يعيشون هذه الحالة اليوم اضطروا للعمل وربما أصبح لديهم أولوية على كل المهام الأخرى، وذلك لأجل حياة كريمة تنفق بها على نفسها وعلى أسرتها. ولمن تعيش هذا الوضع حاولي بأكبر قدر ممكن تلافي سلبيات العمل خارج المنزل، وإن كان يستحيل تعويض أي ساعة تقضيها مع أبنائك ولا يتسع المجال لذكر السلبيات، فعلى ذلك هناك الكثير من الدراسات والأبحاث. ولكن استعيني بالله ولا تعجزي، فقدر الزوجين هو التعاون في مسيرة الحياة، واصبري على ما أنت فيه، وعليك بالدعاء ومحاولة الوضع خصيصا في حالة وجود عدة أبناء. رسالتي في الفيديو هي ضرورة التأكيد على الأولويات وعلى رضا المرء بما قسمه الله له وبإقداره لنعيش في أمان نفسي ورضا وعلاقة طيبة مع من حولنا، والأهم من ذلك أن نعيش لنيل رضا الله تعالى بالإحسان والإتقان فيما نقوم به دون تذمر أو نكد من الظروف. وإن لم تعجبنا هذه الظروف فهنا يكون الاحتساب والصبر الجميل، وهو صبر دون تشك، وبالله التوفيق. إذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يدفعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.